السلام عليكم. اليوم جيت باش نهضر لكم على la Coupe d'Afrique 2024 اللي كاينه في ال Côte d'Ivoire. وصلوني بزاف ديال les messages في التيك توك، في الفيسبوك، قالوا لي تكلم لينا على la Coupe d'Afrique، شكون غادي يدي la Coupe d'Afrique في هذا العام. كمغربي نحيدوا العاطفه، انا بعدا نحيد العاطفة ديالي ونقول لكم، كنهضر على راسي، سمحوا لي، l'Algérie ديها. علاش؟ غتقول لي علاش يديها؟ انا نقول لكم علاش، parce que الفريق الجزائري الشقيق ما كانش مؤهل في la Coupe du monde ديال قطر، ياك؟ غنجيكم بدقة بدقة غير تفهموني. كان واحد les problèmes مع les arbitrages، كان واحد الخطا، وذاك الخطا بان لينا العالم كامل، بان هذا الخطا اللي داروا l'Algérie، البيت ديال سليماني contre الكاميرون حيدوه، داكشي كانوا متفقين، c'est pas grave، داكشي انا نسيتو، فهمتوني؟ ولكن les Algériens بقات ليهم هنا، وكانوا تما في la Coupe du monde، يقدر يلعب لك ال demi-finale contre المغرب normal. علاش؟ parce que هما كيلعبوا على ال drapeau، هما ما كيلعبوا البالون، الراس ديالهم شنو كاين؟ كاين الشعب الجزائري وال drapeau والله يرحم الشهداء، كلشي كاين هنا في الراس، ما كيفهموا la guerre. هذه خاصكم تفهموها. شنو هو اللاعب الجزائري؟ لاعب جزائري ما كيلعب، ما كيدير القميص الجزائري، ما عنده حتى حاجه، عنده همه، عنده الشهداء الله يرحمهم، وعندهم الشعب الجزائري هنا لداخل، وعندهم الرئيس ديالهم. هما يخمو هكا هما، c'est pour ça هما كيلعبوا 90 minutes، الماتش كامل normal، ils sont pas fatigués بحال les Anglais. هما كيلعبوا. نجيكم انا من الاخر، انت بحال دابا داك اللعاب ديال سليماني اللي خلى بزاف ديال الفروق في السعوديه، في قطر، في الامارات، ومشى لك تل البرازيل في كاين الكره، المرض ديال الكره في هذيك البلاد، ويماركي لك تما. راه سليماني صاحبي راه فيه 2 mètres، les épaules، تقول صاحبي تبارك الله، عرفتي كداش وشنو؟ انت مريض انت، راه يوقف لك يضربك ب les épaules، يصيفطك لليبيا، من ال Côte d'Ivoire تلقى راسك في ليبيا. شتا مريض انت صاحبي؟ راه صحيح، راه ماشي بقى كتشوف التلفازه، خصك تشوفو على المباشر. انا شفتو على المباشر مع ملي كيكلم مع ليون، شفتها في تولوز، عرفتي كداش صاحبي؟ راه باب هذاك باب. c'est pour ça هو اللي كيدخل كيماركي. علاش؟ parce que صحيح في l'âge ديالو، في كلشي ديالو، مازال كيماركي في محرز قريب لك يكمل ال carrière ديالو، خاصو يدي la Coupe d'Afrique، صحة يديها. علاش؟ عنده تكنيك، احسن لاعب في لندن في les Anglais، احسن لاعب في السعوديه، عنده تكنيك، عنده les passes، انسان محترم، ناس ملاح، عندهم défense ما شاء الله، défense عندهم صحيح، défense عندهم مدرب بحال وليد الركراكي ما شاء الله، انا كنحبو، واخا كاين بزاف ديال الصحافة كيديروا له العصا في الرويضه، mais c'est pas grave، هذاك انسان intelligent، عنده في راسو، لاعب البولا، لعب في اوروبا، لعب la Ligue Champions، لعب finale ديال la Coupe de France، الانسان اللي دوز الكره، يعرف الكره شنو، بحال وليد الركراكي عارف شنو هي. نحيدوا العاطفه، نقولوا صراحه، داو la Coupe d'Afrique، يديو la Coupe d'Afrique الثانية parce que كيعرفوا الكود. راه الكره راه كود، راه ماشي اجي ولعب. راه دير ميسي ودير رونالدو ودير مارادونا، راه ما ديهاش. راه خاص واحد الكود، خاص واحد المدرب هو اللي كيعرف شنو كيدير. هادي وحده، هادشي كامل هي وحده. دابا الجوج، شنو هو الجوج؟ الجوج هو الجمهور. اللي خاصكم تعرفوا les Africains، الجمهور الجزائري الشقيق راه ما كيلبسوش كتمه ليمونيه ولا صفراء ولا كلشي خضر، راه كيجي من l'Algérie لابس الخضر. تكون الثلج ولا تكون الشمس ولا تكون التبروري، هو يلبس كتمه خضراء ديال بلادو. هذه هي الحاجة اللي كتعجبني، كيعجبوني الشعب الجزائري كيجيب بال drapeau ات، بال maillot ديال l'Algérie. كاع هذيك le mois ديال la Coupe d'Afrique هو لابسه، parce que حب الوطن، هو ما كينساش le passé ديالو. C'est pour ça انا داك الشعب كيحمقني انايا، خاسر ولا رابح كيبقى يشجع jusqu'à la fin، كيعطيك واحد الروح رياضيه، كتولي غريندايزر في ال terrain، كتولي فوندام. والشعب ديالهم غادي يجي لك من l'Algérie jusqu'à Côte d'Ivoire، وصحاب غادي يجيك في car، كل واحد عنده طياره. هذيك الطيارة شحال كتهز؟ 300 personnes. pétrole فابور، ما كاين يعمر. الاخر pilote ما عندهش كاع الديبلوم ديال pilote، ما على بالوش. Pilote واعر هو pilote خطر، champion، يهز لك 300 personnes، 200 personnes، كيديهم من l'Algérie jusqu'à Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire شنو كاين تما؟ كاين واحد عنده دراهم، واحد شاري quartier كامل في هذيك ال quartier، stade اللي غادي يلعبوا فيه l'Algérie حدا هذاك ال quartier. هذاك ال quartier شراه كامل. شحال شي هذا؟ السلام عليكم. شحال؟ 25 mille. شحال l'appartement هنايا؟ انا ندي كلشي، هذا الحزق كامل نديه، يديهم بعيالاتهم بكلشي ديالهم، ما كاينين الخريق. نتوما مرات نتوما صاحبي راه جمهور، هذاك جمهور عنده المال، عنده دراهم. نقسم لكم بالله العظيم، راه ماشي الصباغه ولا كندير لهم الشيتا ولا انا كنبغيهم. انا عشت معاهم، عشت معاهم. كيشريو كلشي هما، كيرتاحوا. كيبدا الماتش، الماتش كيبدا مع 20، هما راهم 8، 7 du matin في الستاد. كيحيدوا داك la sécurité ديال Côte d'Ivoire، كيحيدوا، كيديروا sécurité algérienne. كلشي مخلص، كلشي مصاوب، كلشي مقاد. عاد تقول لي انت يا l'Algérie غادي تخسر؟ والله ما تخسر. وعقلوا هذا ال message، يديوها بواحد الطريقة غريبة وعجيبه. هما دايرين ال plan ديالهم وعارفين شنو كيديروا. Si دابا الجمهور راهم تما في Côte d'Ivoire حدا السطاد كيضربوا المشوي، راه ما عندهمش موين، ما عندهم والو، هما خصهم يديو هذيك la coupe من تما كيديوها. انا عندي صاحبي عنده طياره، والله العظيم الا عرضني، قال لي اجي معايا ل Côte d'Ivoire، نجي نديك من تولوز، من Alger، Oran، يضرب Oran Alger، هز واحد groupe مقاودين من Alger. قال لي يجي عندي الى تولوز، يحط الطيارة ديالو في الجرده، من الجرده قال لي نهزك نديك Côte d'Ivoire. ما على بالوش هو على دراهم البترول اصاحبي. واش نتوما مراد؟ البترول، بترول يتكلم. نتوما تتحاول تتسد ليا الطيارة وتنزل عاد ال car وما عنديش الفيزا، ما كاين لا فيزا لا والو. بحال ايامات ديال بوتفليقه في السودان الله يرحمه. انا عندي صحابي والله العظيم جاو من l'Algérie jusqu'à السودان في 2009 بلا passeport، من 2000 من l'Algérie السودان، من السودان دخلوا لتركيا، من تركيا راهم في الطاليان، تزوجوا ولدوا، الله يسهل عليهم. انا باش نقول لك بنادم j'adore، بنادم فرحان وناشط وغادي normal عايشين. عرفتي في الطياره marche arrière، انا ما عمري شفت طيارة marche arrière كيديروها. عندي صاحبي طيارة marche arrière، marche arrière بحال هكا كيسوق، والله العظيم لا هكا، شوف كيسوق بحال هكا. كيتلاقى مع صاحبه تا هو عنده طياره، يقول له عبدا عبد القا عبد القا، كيحلوا الزجاج، زيد شنو عندك؟ شي قهوه؟ Oui، عندي قهوه، هاك ها قهوه. ها كيعطي قهوة normal في السماء. شتو ما مراد صاحبي في السماء، ما كاينش pilote يديرها هادي في السماء. كي الاخر كيعطيه كارو، هو كيعطيه قهوة في السماء، هما غاديين، كيطلع المراية بحال غادي بحال شي كرويله غادي بيها normal. تتهضر لي يا صاحبي، والله تيديوها، نقسم لكم بالله. عندهم les nerfs ديال la Coupe du monde كانت في قطر، ما نساوهاش. هو انا عندي واحد الشعب الجزائري شعب حنين، الشعب مربي، ولكن ما كينساش. الا دار فيه شي واحد شي حاجة خايبة راه ما كينساش. دابا هاد القضية ديال la Coupe du monde. والحشيه ديال.